السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي ندخلوا في الشابيتر الثانية من الشرح ديال droit des affaires سيمستر 5. الشابيتر الثانية هي gestion juridique des relations externes de l'entreprise. في الاول شفنا الشابيتر الاولى فيها لي ريلاسيون انترن ديال لونتربريز، ولكن دابا غنشوفوا العلاقات الخارجيه ديال لونتربريز. اول حاجه قالوا لنا يعني هنايا كيفاش غنشوفوا باش اننا نسيروا ولا نديروا اداره القانونيه ديال العلاقات الخارجيه ديال لونتربريز. شنو خصنا نديروا؟ اول حاجه عندنا الاستراتيجيات ولا التقنيات القانونيه ديال لونتربريز. هنا داروا لينا واحد البدايه ديال واحد المقوله. هنا في البدايه داروا لينا هاد المقوله ديال بنوا لوفل اللي كتقول لو دروا اي اون ارم دو لانتيليجنس ايكونوميك، بحال كيقول لك ان القانون هو واحد السلاح ديال الذكاء الاقتصادي. ديبا يعني شنو كيقولوا لينا باش نحللوا هاد المقوله هادي. كنا في الاول في الشابيتر الاولى اللي ملي شفنا لي ريلاسيون انترن دو لونتربريز، كنا شفنا بلي لونتربريز ما عندهاش واحد التعريف محدد في الدروا، اذا ما نقدروش نهضروا عليها في نطاق الدروا. ولكن هنايا في الريلاسيون اكسترن ديال لونتربريز قال لنا بحال اللي كيقولوا لنا بلي الدروا هي لا باز، هي اللي كتعطينا القواعد باش اننا نتمشاو مع العلاقات الخارجيه ديال لونتربريز. وهنايا ايغالمون كتحمي لونتربريز ما توقعش مثلا لونتربريز خاص تكون انتيليجنس، تكون ذكيه في التعامل ديالها مع العلاقات الخارجيه ديالها، يعني ما تفوتش دوك القواعد اللي كيعطيها ليها الدروا. يعني مثلا نعطيكم واحد شرح بسيط. هاد لونتربريز هادي خاص تكون كتمشى على اساس القواعد اللي كيعطيها ليها الدروا ما تفوتهمش، حيت الا تخطات القانون يعني ديك الساعه تقدر تسيليكسيونا مثلا سانكسيونا مثلا تلغى ولا المهم يوقع ليها شي مشكل. دونك من الاحسن ان هاد لونتربريز تميتريزي القواعد اللي كيعطيها لها الدروا، و ايغالمون هاد الدروا كيحميها في العلاقات ديالها الخارجيه، كيحميها. وحنايا تاني قال لنا بحال الا قال لك القانون كيعطينا قواعد وقوانين اللي كتنظم لينا بزاف ديال العلاقات ما بينها وما بين المحيط الخارجي ديالها. من بعد قال لك هاد لي استراتيجي جوريديك دو لونتربريز اش من اوبجيكتيف عندهم، وهما قال لك pour enjeu d'optimiser la protection de patrimoine intellectuel et informationnel de l'entreprise. يعني هاد الاستراتيجيه ولا التقنيات القانونيه ديال لونتربريز الدور ديالها انها تطور لينا او لا تحمي الاصول الفكريه والمعلوماتيه ديال لونتربريز، يعني تحميهم وتطور منهم دوك الباتريمون ديال انتيليكتيال اي انفورماسيونيل ديال هاد الشركه. وذلك كيفاش كيديروا ليها؟ يعني من خلال التخطيط ديالها grâce à une planification juridique stratégique de l'entreprise dans ses relations externes. يعني هي كتدير تخطيط قانوني يعني تدير تخطيطات مع القانوني يعني باش انها دير واحد الريلاسيون اكسترن مع شي انتربريز وحده اخرى، ولا المهم دير شي ريلاسيون اكسترن في المحيط الخارجي ديالها، كدير ليه التخطيط ويكون داكشي داخل القانون، يعني ما يخالفش القانون. قال لك مثلا امثله اليونس كوميرسيال استراتيجيك اللي هما مثلا دوك التعاملات التجاريه استراتيجيه، جوان فونتور بحال الا قلتي مشروع مشترك، الريزولتاج واحد الشبكه. يعني هاد الريزولتاج والجوان فونتور هاهما نشوفوهم هنايا دابا باش توضح لكم الفكره. نصدقوا بلا جوان فونتور. لا جوان فونتور هي واحد est un regroupement par lesquels au moins de personnes ou entités، يعني كيتجمعوا لينا على الاقل جوج ديال لي بيرسون اولا اونتيتي. هنايا ملي كنهضروا على اونتيتي بحال الا كنقولوا جوج ديال لي زونتربريز ولا جوج ديال لي سوسيتي اونتيتي ولا اورغانيزاسيونيل ولا مثلا ادمنستراسيون، يعني بحال هكا.
هاد جوج ولا على الاقل جوج ديال لي بيرسون ولا جوج ديال لي زونتربريز كيتجمعوا. علاش؟ البيت ديالهم هو رياليزي ان بروجي بارتيكولير، كيتجمعوا باش يديروا لينا واحد المشروع خاص. هنايا قال لك بلي tout en mettant leur connaissance, leur technologie et leurs ressources en commun. هنايا راه كيتجمعوا وكيجمعوا مع بعضهم الكونيسانس ديالهم، المعارف اللي كيعرفوا، التكنولوجيا اللي عندهم، المصادر اللي عندهم. وهنايا راه كيبارطاجيو لي ريسك ولي بينيفيس، يعني دوك الخسائر ولا مثلا عندهم شي خساره ولا يعني كيتشاركوها مع بعضهم، وحتى لي بينيفيس مثلا الا عندهم شي ارباح كيتقاسموها مع بعضهم ايضا. هنايا فاش فكرك هاد جوج اونتيتي ولا جوج بيرسون، هنايا قال لك بلي الغروبون دانتيري ايكونوميك كياخذ لينا واحد لا فورم ديال كونتربريز. يعني كنا شفنا هاد الغروبون دانتيري ايكونوميك شنو هو، يقدر تكونوا نسيتوه. هو واحد يعني كيجمعوا بزاف ديال لي سوسيتي مثلا لواحد البيت باش انهم يديروا شي بروجي ولا انهم يطوروا من الاقتصاد ديالهم، ياك. هنايا قال لك بلي هاد الغروبمون دانتيغ ايكونوميك كياخد لا فورم، كياخد الشكل ديال الكونتربريز. بحال الا قلتي جوج دونتربريز ولا بزاف ديال لونتربريز كيتجمعوا باش يرياليزيو هاد البروجي خاص. واضحه؟ المهم نشوفوا لو ريزولتاج. هاد لو ريزولتاج هذا بحال الا قلتي شبكه. ici un réseau d'entreprises qui facilite le partage de compétences entre tous ces partenaires. يعني بحال الا قلتي هو واحد الشبكه ديال اللي كديرها الشركه ما بين الاطراف ديال هاد الشركه، ما بين لي بارتنير المشتركين ديال الشركه، باش انهم كتسهل عليهم يشاركوا مع بعضهم لي كومبيتونس اللي عندهم، الخبرات، يشاركوا مع بعضهم. مثلا الا بغاو يتفقوا على شي حاجه ولا يشتركوا شي حاجه، مثلا مثلا انت وواحد المجموعه ديال صحابك درتي واحد الجروب واتساب باش انك دير واحد البروجي دو فان ديتود، البروجي دو فان ديتود بي اف او، ياك. المهم ملي كتمشي هاد الجروب في واتساب كتفقوا فيها وكتجمعوا لي كومبيتونس ديالهم، الخبرات ديالكم، يعني كتجمعوا المعلومات، يعني بزاف د الحاجات. وهاد الريزولتاج كيمكنهم او لا كيعطيهم واحد الفرصه انهم يتعرفوا على لي زونتربرونور جداد. مثلا الا بغاو شي واحد بغا يتشارك معاهم، يدخل معاهم كشريك، كيتلاقاو معاه تما. من بعد كنتمنى يكون هادشي واضح. اي شي حاجه ما مفهوماش قولوها ليا باش نعاود نطرق ليها سواء هنايا او لا في الجروب واتساب. من بعد هنا قال لك لو كادر جوريديك دي زافير اي دي بروجي، الاطار القانوني ديال الاعمال والمشاريع ولا البرامج. هنا قال لك la réalisation d'un projet pour l'entreprise s'inscrit presque toujours dans un réseau complexe de contrats avec des contractants divers. Chacun de ces contractants a ses propres enjeux, contraintes, capacités, sa propre culture, etc. هنا قال لك مثلا الا غدير واحد البروجي، مثلا هاد الشركه بغات دير بروجي مع شركه واحده اخرى، ولا المهم دير واحد لو كونطرا مع شي واحد اخر. قال لك هنايا راه تيكون واحد الريزو كومبلكس. علاش تيكون كومبلكس؟ كيكون صعيب يعني اولا معقد، شبكه معقده. علاش؟ حيت هاد لي كونتراكتون كيكونوا مختلفين. يعني هاد لي كونتراكتون هذاك اللي غدير معاه مثلا العقد تيكون مختلف عليك، كل واحد تكون عنده تقاليده، كل واحد تكون عنده مثلا الكاباسيتي. علاش قادر؟ واش هذاك غني؟ واش هذاك فقير؟ واش هذاك يعني قادر انه يمول ويسير؟ واش فهمتي؟ بحال كل واحد عنده دوك الحواجز والتحديات، يعني كل واحد يعني مختلفين بزاف. وهنا كيكون واحد الريزو كومبلكس صعيب انهم يندمجوا باش انهم يحققوا واحد يديروا واحد البروجي. داكشي علاش قال لك هنايا concevoir باش اننا نديرو concevoir, négocier et conclure chaque contrat
est de ce fait un projet dans le projet qui requiert une convergence de compétences de nature diverses, techniques, financières, juridiques, de gestion et autres. هنايا مثلا قال لك باش انها دير واحد تصميم او لا تفاوض على واحد العقد او لا المهم على واحد العقد او لا كونطرا بحال هكا، هي مشروع كيطلب تقارب بين هادو مثلا اللي بغاو يديروا هاد الكونطرا، خاص يكون عندهم واحد التقارب ما بين لي كومبيتونس ديالهم، يكون تقارب ما بين المهارات المختلفه ديالهم، ما بين الخبرات ديالهم، بحالاش التكنيك اللي عندهم تكون مثلا متقاربه شويه، المال اللي عندهم يكون متقارب، ماشي هذاك يكون فقير وهذاك غني، يعني واحد في شيء واحد في شيء، يعني صعيبه. في القانون يعني داك القانون ديالهم ما يكونش واحد اللي عنده قانون، مثلا حنايا في المغرب عندنا واحد القانون، في دوله اخرى راه عندهم قانون اخر، يعني تيكون واحد الفرق يعني كبير، يعني ما يكونش هذا الفرق كبير، خاص يكون واحد التقارب على الاقل ديال التسيير. من بعد قال لك هنايا خاص تكون واحد الكونفيرجنس، هنايا واحد الاشاره هنايا خاصنا نشير ليها، هاد البروجي دون لو بروجي يقدر ما تفهموهاش. شنو كيعني هاد البروجي دون لو بروجي؟ يعني مشروع داخل مشروع اخر. نعطيكم واحد المثال بسيط باش انكم تقدروا تفهموه. هاد البروجي هذا في لو كور تيرم مثلا، وهاد البروجي في لو لون تيرم. باش اننا نقدروا نحققوا هاد البروجي خاص ضروري تحقق هاد البروجي. كيف ما نتقالوا لك هنايا لا جيستيون دو ce projet complexe conditionnait la viabilité et le succès de projet principal. يعني ضروري باش اننا هاد البروجي ينجح خاص ضروري ينجح هذا. مثلا حنايا كنقراو باش اننا بغينا مثلا البروجي برينسيبال، مثلا بغينا في المستقبل اننا ندفعوا لواحد الماستر، وداك الماستر خاص ضروري تكون عندك واحد المونسيون طالعه ياك. هنايا شنو كدير؟ خاص دير دي بروجي اللي هما صغارين باش انك تحقق داك البروجي الكبير اللي بغيتي توصل ليه. يعني هاد البروجي الصغار مثلا انك كتراجع كل مره باش انك تاخذ سيمستر بمونسيون زوين، حيت الا خديتي كل سيمستر بمونسيون زوين غتاخذ ليسونس بمونسيون زوينه، دونك غتقدر انك تدفع شي ماستر. فهمتي؟ دابا ملي كتحقق هذاك البروجي الصغير مثلا، يعني ما غاديش تسنى اصلا تجيب مونسيون زوينه في ليسونس بلا ما تفاليدي دي سيمستر كاملين بمونسيون زوينه. فهمتي؟ هادشي اللي كيعنيو بهاد الجمله هادي. قال لك هنايا elle doit être abordée professionnellement. خاص هادشي كامل خاصنا نتعاملوا معاه بطريقه حرفيه او لا. هاد سي ابروش بروفيسيونيل شنو كتعني لينا؟ اول حاجه هي لوبجي ميم دو لانجينيوري كونتراكتيل، هي راه كيفاش كنقول، هي الهدف ديال الهندسه التعاقديه. ديك الهندسه التعاقديه شنو هي الهندسه التعاقديه؟ يعني كتهندس لينا، كتشوف لينا كاع داكشي اللي غيكون في ديك الكونطرا، كتشوفو وكتدرسو. كدرس لي مثلا ديمارش، يعني كتشوف لينا مثلا ديمارش، تشوف لينا المسار ديال داك البروجي، كتشوف لينا دوك الناس اللي خدامين فيها، لي بارتيسيبون ديال هاد لاكتيفيتي اللي غيتعاقدوا عليها، داكشي اللي غايديروا في هاد لاكتيفيتي هادي، في هاد الكونطرا، هاد البروجي ديالهم واش غيتحقق ولا لا. يعني كيشوفوا مثلا المنهجيه باش خدامين، يعني بزاف ديال الحاجات عاد غيديروا هاد الكونطرا هادي. قال لك هنايا في النقطه من بعد قال لك لا ميتريس دي تكنيك كونتراكتويل، باش اننا نشوفوا دوك نميتريزيو دوك لي تكنيك ديال لي تكنيك اللي كيكونوا في الكونطرا. اشنو خصنا ندير؟ اول حاجه خاصنا ضروري لي مود دو باساسيون دو كونطرا، خاصنا نشوفوا مناش كتمر الكونطرا. اول حاجه هاد لي زيتاب دو لا نيغوسياسيون اي لي دوكيمون بري كونتراكتويل بيزل، يعني المراحل
ديال دوك التفاوضات والتحدثات اللي تتكون ما بين المتعاقدين، ودوك الوثائق اللي خاصهم ضروري يجيبوهم او لا يستعملوهم في هاد لو كونطرا هادي. اول حاجه كنشوفوها كنديروا واحد لو كونترول ديال الكاباسيتي ديال لي بارتي كاملين. مثلا هاد البارتي وهاد البارتي الاخرى غدير هاد الكونطرا، خاص ضروري تكونترولي الكاباسيتي ديالها، واش هي قادره انها تدخل هاد البروجي، واش هي قادره انها دير هاد الكونطرا او لا. يعني il faut s'assurer de l'aptitude des parties à contracter et vérifier leur pouvoir. يعني خاص ضروري نفيريفيو واش عندها. مثلا انت غتعاقد مع شي واحد اخر كيبقى يقول لك هنا عندي، انا قادر، عندي هادي، ولكن في هذه المرحله هذه، في هذا الكونترول هذه، كنفيريفيو واش بصح عنده هذاك الشيء اللي كيقول او لا ما عندوش، غير كيكذب. سواء il agisse au nom et pour le compte d'une société، سواء انه كيهضر بسميتو هو، يعني بغى يتعاقد مع، يعني هو بيرسون فيزيك، او لا كيهضر بسميت الشركه ديالو، السوسيتي ديالو، او لا شي بيرسون مورال واحد اخر. من بعد المفهوم هذه، من بعد نشوفوا ليطاب الثانيه هي لي بارل اي لو شوا دي كونطرا بريباراتوار. يعني شنو هي هاد لو بارل؟ هما دوك التحدثات ولا المفاوضات. شنو هما بعد المفاوضات؟ مثلا قبل ما تجي انت وداك السيد اللي غتكاتب مع هاد الكونطرا، كيكون واحد الحوار ما بيناتهم، كيتفاوضوا على الثمن، كيتفاوضوا على شنو غيجيبوا، شنو هو الموضوع، شنو بغاو شنو ما بغاوش، بحال هكا. قال لك هاد لو كونطرا لي pour parle permettant la mise au point disposition contractuelle. هاد التحدثات او المفاوضات تيكون فيها شنو بغاو وشنو ما بغاوش، وهاد المحادثات هادو خاص ضروري يكونوا في الكونطرا، ضروري انهم يداروا في الكونطرا. علاش؟ يعني حيت التحدثات ملي كتهضر انت وهذاك الشخص الاخر اللي غتعاقد معاه، كيبينوا لك بزاف ديال الحاجات، كتزيد تعرف عليه شنو عنده وشنو ما عندوش، شنو بغا وشنو ما بغاش، شنو قادر عليه، بحال هكا. يعني هاد المرحله هذه ديال التفاوضات كتزيد لك، يعني كتعرف انك اش من شروط غتزيد في الكونطرا، الاجراءات كتزيد لك بزاف ديال الاجراءات شنو خاصك دير، والاحكام اللي خاصك دير في دوك الكونطرا، حيت كتزيد تعرف عليه. مثلا هو ما عندوش ولا هو ما بغاش، خاص تزيد واحد الشرط في الكونطرا بحال هكا. فهمتوا؟ بحالاش نقول لكم مثلا، المهم شي مثال بسيط، مثلا غتكري دار لشي واحد اخر، وهو جا يعني كتشوف عنده بزاف ديال العائله، عائلته مثلا كبيره، وهذا اختي اللي يهرسوا لك سميتو اللي كاين في الدار التاج ولا شي حاجه، كدير في العقد، كتزيد في الاجراءات ولا الشروط ديال العقد انك اي حاجه خسرت في ديك الدار مثلا هو اللي يتحملها ويقدها، بحال هكا. من بعد هنايا قال لك l'engagement juridique va progresser pendant la durée de la négociation avec des documents qui seront établis soit de façon unilatérale soit entre les parties. هاد الالتزام القانوني اللي غيديروا مع الوقت كيؤدي لهم انهم يديروا مفاوضات، خاص ضروري يديروا مفاوضات. هاد الالتزام خاص ضروري تكون فيه لا نيغوسياسيون، حيت يعني غيكونوا خاص ضروري يجيبوا معاهم لي دوكيمون. المفاوضات خاص ضروري يجيبوا معاهم الوثائق، شي وثائق، سواء ان هاد الوثائق غتجيبهم غير سوسيتي وحده او لا بارتي وحده، مثلا غير شخص واحد ولا سوسيتي واحد، او لا يجيبوهم كاملين، يجيبهم هاد البارتي وهاد البارتي. فهمتوا؟ ما فهمتوش وقيلا؟ المهم بحال مثلا انت غتكري دار، انت عندك الوريقات، غتجيب هذوك الوريقات، غتجيب مثلا الرسم ديال الدار، العقد ديال الدار، او لا
تجيبو كتاكد ان هذيك الدار اصلا ديالك خاصك باش تكتب ليه هو. اولا مثلا نتوما بجوج بكم غتجيو وتجيبوا الوراق ديال شي حاجه كيما هادو، يمكن تجيبهم غير بارتي، يمكن تجيبوهم دو بارتي، ça dépend على السيتوياسيون. يعني هادشي كيتعلق اي حاجه، يعني شنو هي ديك الحاجه اللي بغاو اصلا في الكونطرا. من بعد قالك هنايا dans les parparles et la négociation, les parties doivent respecter une obligation de bonne foi pour la formation de contrat. La violation de cette obligation est source de responsabilité précontractuelle. قالك بلي هاد المفاوضات ولا التحدثات اللي كطرا بيناتهم، هاد لي بارتي هادو خاص ضروري يحترموا لهاد الالتزام هذا بحسن النيه، لديك الفورماسيون، ديك المعلومه اللي كاينه في العقد. هذيك المعلومه اللي كاينه في العقد خاص ضروري يكونوا محترمينها. دوك الشروط مثلا خاص يلتزموا بهم ويحترموهم، تكون ضروري النيه ديالهم مزيانه، ما يكونش هذاك سوء النيه. قالك اي واحد ما احترمش هاد الالتزام هذا، يعني يقدر انه يعني يكون القانون ضد ديالو، او لا انهم يعني يقدر انه مثلا يدعيه، ولا شي واحد اللي ما احترمش هاد الالتزامات هادو. من بعد نشوفوا شنو عندنا. كنتمنى يكون هذا الشرح واضح ومزيان. ان شاء الله في البارتي الجايه غنهضر على لي ديفيرون فورم داكور. السلام عليكم.